والكاسه صارت ب1000 دينار، لان شنو؟ هذا استعمل الحليب اني طبيعي، يعني 100% يجيني من الفجر، فلهذا السبب شوي صعدت عندنا. وجوز الهند هم كذلك صارت شي 765، غالي يعني صدق، فتعذروني على هذا السبب، فلهذا صارت ب1000. شوف هذا النشا والشكر، هذا نخبطه وبعدين نجيب الحليب هذا الطبيعي الجاموس، هذا شو نسوي؟ نقلبه فوقه. صعد الحليب حتى، ليش يصعد؟ حتى نتاكد من سلامته. هذا حليب طبيعي، لازم نشوفه خو ما بي شيء. حتى هو المحلبي هم اكله شعبية قديمة متوارثيها، يعني تقريبا من الخمسينات لحد الان احنا نشتغل بالمحلبي. كان قبل جدي الله يرحمه. عمي جوده باللبن معروف بالكاظميه. زين. الله يرحمه، اخويا محمد الله يرحمه، والثاني بعد، وهاي وبعدين وريثي موسى هسه يستلم. لان نقلبها بالصفريه. بسم الله الرحمن الرحيم. نجرب مهلبي الشتاء، بسم الله. طعمه دفء وب1000 بس.